यासीन सोन जड़ा तिलावत दे रहा हूँ कि वो आए और तिलावत कलाम अल्लाह से इस्लाम को मुस्तफीज करें।
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن